قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت خجولة مش بتعرف تتصاحب على زمايلها، فبتدخل لبرنامج بتعرف كل حاجة عن زمايلها وبتتقرب منهم وبتتشهر، بس بتعرف سر خطير. فيا ترى حياتها هتكون عاملة ازاي؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ في مدرسة جاون للثانوية مع الطلاب اللي رايحين فيها في يوم مدرسة جميل بالنسبة لطلاب كوريا، بس اللي مش جميل اللي يحصل فيها. فبنيجي للبنت الجميلة دي واللي اسمها كيم جي اون، ودي أجمل بنت في المدرسة واللي الكل معجب بيها سواء واد أو بنت حرفيا، وبيحاولوا يتقربوا منها بأكتر من طريقة. وهي البنت المشهورة اللي الكل بيحب يتقرب منها واللي الكل عارفها، وده بسبب جمالها طبعا. وبتكون هي شخص اجتماعي أساسا، وبتفتح بتلاقي إن الكل ناشر في انه شافها وبيشكروا فيها وفي جمالها، بل بيروحوا يصوروها وشايفه في انها شخص اجتماعي، بس في الحقيقه ده كله بيكون تخيل منها اصلا. وكل الحاجات دي هي كانت اتخيلت بيه، ولما بيخبطوها بتاسفوا لها بيستغربوا من ردة فعلها ومش عارفينها اساسا، والحقيقه انها شخص مش اجتماعي خالص، وبتكون حزينه كتير عشان هي كانت بتتمنى العكس طبعا. فبنروح للطلاب اللي بيتكلموا على تطبيق جديد واللي اسمه انستا تايم، واللي بيفكروا في ان التطبيق ده اللي عامله بيصطاد البنات من عليه، واللي بيستخدم في الرد، والكل بيستخدمه ما عدا هي اللي بتكون في حالها وقاعده ومش عارفه هي عايزه تنشر ايه بما انها وحيده، وبتتراسل معاه عشان يعطيها اللي عايزه تقوله، واللي بتتضايق وبتروح تفكر في انها ضايقت الشخص اللي جنبها اصلا، واللي بيكون مش حاطط باله في اي حاجه وما كانش شايفها حرفيا. فرئيسه الصف من سول بتخليهم يختصروا الاجتماع الصباحي ويسيبوا الواجب قبل الغداء، وان حصه الرياضه هتكون جوه الفصل، وبيعجبوا باللي عملته جدا. وكان بتحسدها عشان ده فايده انه يكون اجتماعي حرفيا. فبيجي الشاب الموز ده واللي اسمه بونغ جو، وده اجتماعي ومصاحب الكل، بس اللي حرفيا اللي الكل بيحبه وبيموتوا عليه هو كان غيوبين، واللي جه عشان يكون نجم، والكل شايف انه كده علشان هو اتولد عشان يكون نجم المستقبل. فسول بتروح تعرفهم عن الحساب اللي انتشر على انسا امبارح، وبتريقوا عليه وهي بتحزن علشان هي وحيده ومش معاها اي حد، وهي بتسال الطبيب ده ازاي تتعامل وهي وحيده، وهي بترن على امها وبتلاقي في انها نسيت تجهز لها الطعام. وحرفيا الكل بيكون بيتعامل مع البنت دي غلبانه دي في انها ملهاش وجود، حتى وهي ماشيه الكل بيخبط فيها وبيخليها متضايقه جدا، بس الشخص اللي خبطها بيتابعها ومستغرب منها كده. فبيعدي الوقت وبتكون بتتابع التعليقات لزمايلها على البرنامج، وبتكون مش عارفه انها مش اجتماعيه فازاي هتعيش، وبتتراسل مع واحد واللي بتلاقيه زيها وحيد كده وبتتكلم معاه، وبتكون متجاوبه كتير وبتشرح لها كل حاجه، وبتكون هتقول كل حاجه وبتفرح انها لقت حد تتكلم معاه اصلا، وشايف ان حياتها دي ممله وانها تكون وحيده كده دي مش حاجه حلوه. فبيعدي الوقت والشاب ده بيروح لها وبيقرر ياخد منها فونها عشان يونسها الفون بتاعه، وده اللي هو بيكون كان غيبان اصلا، وبيتكلم معاها وده على عكس حالته، وهي بتركز فيه وهو ماسك فونها اصلا، وبتقول في انه وسيم جدا وبتعجب بيه حرفيا، وبيكلمها في انهم اول مره يتكلموا، وبتتكلم مع اللي بتحبه عشان هي بتتدرب بعد المدرسه، واكيد حياته صعبه بما انه بيتدرب باستمرار، وبتتاسف لما بتتكلم كتير، بس بيروح يديها فونها وعاوزهم يخرجوا عشان ما يتاخروش على حصه الرياضه، اما هو مش راح عشان عنده ميعاد في عياده الدكتور، فبيروح يلعبوا وهي واقفه تتفرج عليهم، وحرفيا هي اللي بتكون وحيده، وبيتكلموا على يوم بن اللي اكيد هيكون نجم مع الوقت، وبيلاقي في ان في صوره ليوبان هو في شخص نشرها، وهي بتفتكر وقت ما كان بيتكلم معاها، وبتكون فرحانه كتير انها اتكلمت معاه، والكل عاوز يلاقي شخص المجهول ده اللي على التطبيق، وبيفضلوا يضحكوا، بس كيم جي اون بتكون مبسوطه باللي حصل، فبتروح الفصل وبتلاقي الكل متجمع، وبيلاقي في حاجه ناقصه من الفصل، وبيتهم جي اون بيها عشان هي اخر شخص مشي من الفصل، والسرقه دي بتحصل في اوقات كتيره، وبتقول في ان يوبان خرج بعدها بس الصوت واطي، وبتخاف كتير وبتيجي ترجع، وبيجوا بيوقفها وبيعرفها في ان اخر شخص مشي من الفصل وهو اللي قفله وراح للدكتور، فمش هي اللي عملت كده، ويبطلوا يضايقوا فيها احسن علشان هي كانت اتاخرت علشان كانت بتساعده في حاجه، وبيفكروا في ان ممكن يوبان هو اللي كان بيسرق، بس مش بيصدقوه خالص ومش بيلاقوا اي حاجه، وبيعرف ان الحاجه بتاعتها موجوده في مكان تاني، والموضوع بيتحل حرفيا بسهوله. فبيعدي الوقت وبتروح عشان تتكلم مع جيون، واللي بيبان انها خايفه كده وبتتاسف لها على الظن الوحش ده، بس يوبان بيكون معاها وهي بتفرح علشان ده اول مره حد يقف جنبها اصلا، وبيصدمها ما بيقول اسم غلط، وبتروح تمشي وهي حزينه وبتفتكر الاسم اللي نادى بيها ومش عارفه هو ازاي مش عارفها مع ان عدى نص الفصل، وبتقول ان اسمها كيم جي اون وازاي غلط في اسمها، وبتفضل
بتفضل حزينه وقاعده مستنيه الباص، بس بتلاقي فوفون جنبها وبيجي عليها رسائل كتيره، وبتلاقي في ان ده طالب من عندهم، وبتلاقي في ان بيجي في رسائل من تطبيق انستا تايم، وبتتصدم. فبيعدي اليوم مع كيم جو اون اللي بتوصل وهي مع الفون اللي لقيته، وقررت انها تتشجع شويه وتتكلم، وبتكون كشفت كل حسابات الطلاب اللي معاها، واللي خصوصا سول وبونغ ويوبين، وبتفرح بشكل كبير علشان هي كده عرفت حقيقه كل واحد فيهم، وجالها فرصتها انها ما تكونش غير اجتماعيه بقى. ولحد وقت ما اتخبطت يوبين خلى اللي خبطوها يروحوا يتاسفوا ليها، واللي خلاهم يعملوا كده، ومن الواضح ان يوبين ده متابعها من زمان. فبنروح لمجموعه الشباب دول، واللي بيكون فيهم متدرب جديد وصل، والصحفيين بيصوروا بشكل كبير وعاوزين يعرفوا هويته عشان هو متنكر، بس بيجي يوبين وبيصوروه وشايفين في انه وسيم جدا، واللي من هنا صورته بتنتشر وبيتكلموا عليه، وانه لسه طالب من مدرسه ثانويه، واخباره بتنتشر في كل مكان حرفيا، واللي هو بيكون رايح والطلاب بيعرفوا بالاخبار دي كلها. بس بيوصل هنا الفصل وبيروح يمارس الرياضه كمان، وبيكون كويس جدا، وحرفيا بيكون طالب مثالي ومتفوق دراسيا ورياضيا كمان، ومتفوق في كل حاجه، والكل عاوز يكون معاه. بس هنا كيم جو اون بيجي لها الفون اللي عليه اصل التطبيق اللي الكل مشترك فيه، وبتعرف كل واحد عمل ايه، وبيكون شخص هو اللي خلاها تعرف ده، وبيفضل متابعها. فبيعدي الوقت وجيون بتروح عشان تشوف الفون ده فيه ايه بالظبط، واللي بيجي لها كل المحادثات اللي حصلت، وبتفضل تقرا كل ده وهي مش فاهمه اي حاجه، وحرفيا بقت هي مدير في التطبيق ده، وبتبحث عنها وبتشوف كل اللي عملته، وبتتصدم ان الشخص ده قادر يشوف كل حاجه عن الشخص كده، وبتفرح جدا. فبيعدي اليوم مع الطالب الجديد ده اللي بينضم للمدرسه، واللي اسمه ليدونغ مان، في حين ان جيون بتكون عرفت تشوف الكل اللي بيتكلم فيها حرفيا، وبتشوف الاثنين دول هما بيتكلموا عن الانمي، وبتقرر تروح تتكلم معاهم، وبتحاول تتقرب منهم، وبيعرفوا اسمها، وبتقول في انها زمان لما كانت بتحب تتكلم مع حد ما كانتش بتعرف تقول ايه، بس بفضل الفون ده شافت انها تعرف تقرب من اي حد على طول. فبيعرضوا عليها انها تخرج معاهم وتروح معاهم عيد ميلاد الشخصيه الكرتونيه، وهي بتكون مستغربه جدا ومش فاهمينها خالص ولا فاهمه اللي حصل ده، وبتروح تسمع باقي كلامهم ومستغربين منها وشايفين في انها غريبه، وبتمشي على طول. وده وهي مش عارفه تتصرف ازاي، بس بتروح تتكلم مع الشاب ده اللي كان بيتكلم عن السماعات اللي هو محتاجها، وبتعرض عليه انه يشتري سماعات واحده مستعمله، وبيستغرب انها عرفت منين اصلا، وبتكون بتبعد الكل عنها مش بتقربهم حرفيا، ومش عارفه هي بتتصرف كده ليه او ازاي. فبنيجي لوقت الفصل مع انضمام الطالب الجديد ده واللي اسمه لودونغ مان، وبيكون الكل بيرحب بيه وشايفين في انه كويس ووسيم كمان. واول ما المعلم بيمشي بيروحوا يتقربوا منه وعاوزين يعرفوا كل حاجه عنه، بس هو بيكون ساكت على طول، وعاوزين يخلي يوبين يقلق منه بما انه وسيم بقى وكده، وبيعرفوا عن رئيسة الصف سول واللي بيروح يقول كل حاجه، وحرفيا بيكون عصفورة الصف، وان بين متدرب في شركه الترفيه ده، وده من حوالي سنه، وهو حاليا في فريق الظهور، وبيخليه مستغرب. بس يوبين بيقرر ياخد بونغ وبيمشي على طول علشان هو لكاك حرفيا وعارف كل حاجه. فجيون بتمشي وسط متابع الدونغ ليها، وبتقول في انها عارفه حاجات كتيره بس مش عارفه تتعامل ازاي، وبتسمع طلاب بيتكلموا على الشخص اللي معرفش حد يشوفه والفيديو اللي اتحذف ليه، وعشان كده بتقرر تدخل على التطبيق عشان تشوف الشخص ده، وبتجري تشوف وسط ما دونغ عاوز يكلمها اصلا. فيبون بيروح الفصل بحجه انه نسى فونه، بس بيلاقي رساله من شخص انه يروح للقاعه، وبالفعل بيروح له، وبتكون هي جيون وبتتاسف على انها جابته، بس بتكون عايزه تساله ومش عارفه تتكلم ازاي، وبتفتكر الفيديو وهو بيغني والكل بيعلق عليه، وكان سكر وهو بيغني عشان ده صوت شخص مش عاقل طبيعي، ومن الواضح ان مجروح، وبتكون مش عارفه تقول له ازاي، وبيغلط في اسمها من تاني قدامها ومش عارف يقوله بشكل صح، وبتعرفه في ان صاحب الصوت الوحش اللي انتشر ده وانها شافته اصلا، وبينكر، وعشان كده بتشغل الفيديو وبيتصدم كتير. فبنروح لسوريا مع بونغ وبيفرحوا، ولما بين بيوصل بيلاحظوا في انه حزين جدا وعايزه تعرف ايه اللي حصل، بس جيون بتوصل وبيفوق على طول، وخصوصا دونغ اللي من الواضح انه عاوز يتقرب من جيون، فبياخدها للمكان ده وبتشكره على انه قابلها، وبتقرر في انها مش هتعرف حد باللي شافته، وهتعتبر المكان ده سر بينهم عشان محدش بيجي هنا عشان ده مكانها المفضل، ومش عارفه ايه اللي حصل في يوم الاعتراف. وبتفتكر وقت ما قالت له انها صورت الفيديو وهو بيغني ومش عارفه ازاي بقى متدرب وسطه كده، وعاوزه ما تعرفش حد، وبيكون انه يروح للتدريب فده مزيف، وبيفكر في انها عايزه حاجه، ومفكر في انها بتهدده، بس بتنكر عشان هي مش هتعمل كده بما ان الكل في صفه، وبتفكر في الحاجه اللي مش عايزاها، وبتفتكر
بتفتكر ان محدش عرفها خالص، وكمية التجاهل اللي بيحصل ليها، واللي لما هو وقف في صفها اتقبلوها عادي، وبيفكر في انها عايزة مال، بس بتقوله في ان يبدأ من النهاردة انه يعجب بيها احسن، وبتصدمه كتير. والحق انهم فكروا يوبين متدرب بالغلط اصلا، ولما الكل عرف قرر يمشي ورا كلامهم ده، والجزء بيخلص علينا. فما تنسوش اللايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.